ورحمة الله المتتبعين ديالي، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم التوام. فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتنا نهار اليوم اللي هي الحريرة من ضمن التحضيرات الرمضانية. غادي نحضر لكم الحريرة، الطبق الرئيسي في الفطور ديال رمضان. ما كاينش شي دار مغربية ما تلقاوش عندها الحريرة. انا وجدها معكم اليوم بطريقة سهلة وبسيطة، وكتجيكم الحريرة غزالة ولذيذة لذيذة. كما شفتوا راه عندي هنايا ما كاملش كيلو ديال الطماطم، وعندي قزبر ومعدنوس مقطعين، وعندي الكرافس مقطعين، حزمه ديال الكرافس او باقه ديال الكرافس، وباقه مخلطه ما بين قزبر ومعدنوس، وعندي اللحم اللي كيبقى اختياري، عندي معلقه ديال السمن، عندي 4 كاس ديال زيت الزيتون، وعندي العدس اللي غسلته وسقطرته، عندي التوابل معلقه كبيره ديال الكركم، معلقه كبيره ديال الزنجبيل، ومعلقه كبيره ديال الابزار، ومعلقه ديال الملح، ونص معلقه ديال القرفه. هاد القرفه صراحه كتعطي واحد الحريره واحد المذاق خطير، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، وغادي نتو تعتمدوها في الحريره ديالكم. هاد القرفه انا صراحه ملي جربتها حماقيت على الحريره بالقرفه، صراحه كتجي رائعه. كما شفتوا عندي هنايا مطيشه، بعد ما قلعت لها هذاك الراس ديالها الفوقاني او النباسه، كل واحد واش ما تيسميها، قطعتها هي والبصله، راه خليتها بالقشره ديالها. كما شفتوا مطيشه راه حيت لها غير داك الراس ديالها الفوقاني، وغادي نخوي عليها الماء وغادي نسلقها. ضروري الحريره الا بغيتوها تجيكم لذيذه وكتجي واحد الحريره خطيره صراحه. اذا سلقتوا مطيشه مع البصله وطحنتوهم عاد كملتوا باقي المكونات باش تحضروا الحريره، صراحه راه كتجي الحريره خطيره، راه احسن من ديك مطيشه على 1000 مره مطيشه اللي كتحكوها. بعد ما تسلقات المطيشه او الطماطم كما شفتوا راه تسلقات، ما تكثروش ليها الماء، داك الماء اللي درنا كافي باش يسلقها. غادي نطحنها في الخلاط الكهربائي او البراميكسور، اللي عنده البراميكسور يكون حسن. ضروري تطحنوها وتصفيوها من ديك القشره وديك الزريعه، عاد كتوضعوها في الطنجره اللي غادي تحضروا فيها الحريره. ما تقولوش راه حنا طحناها صافي بلا ما نصفيوها، ضروري ومؤكد انكم تصفيوها، عاد تضيفوا عليها باقي المكونات باش تكملوا الحريره ديالكم. بعد ما ضفت كما موضح لكم في الفيديو مطيشه مع البصله مع ديك لميها، غادي نطحنهم في الخلاط الكهربائي، وغادي نرجع معكم باش نكمل معكم تتمه الفيديو. صراحه هاد الحريره راه ساهله، ما فيهاش كثره المكونات ولا كثره التعقيدات، وكتجيكم واحد الحريره خطيره. غير جربوا هاد الطريقه. راني صفيتها وعاودت ورجعتها الخلاط الكهربائي، راه غير ما تصوراتش هذيك اللقطه اللي صفيتها فيها. كما شفتوا راه غادي نضيف لها قزبر ومعدنوس، باقه ديال القزبر ومعدنوس اللي قطعتهم رقاقين بالشفره اللي كيقطعوا بها الربيع، ضروري تقطعوه بها. انا كيعجبني القزبر ومعدنوس تقطعهم بهذه الطريقه، ما كيعجبنيش نطحن في الطحانه الكهربائيه، ما كيبقاوش يبانوا صراحه، كتسحقهم بزاف ما كيبقاوش يبانوا. كما شفتوا راني وضعت الحيمات اللي فيهم العظام صراحه كيعطيو للحريره تما واحد اللذه خاصه. وضفت ديك الزلافه ديال الحمص راه تقدروا تضيفوه بالقشره، تقدروا تقلعوها لي كما قلتها لي انا. وداك نصف كاس 4 كاس عفوا ديال زيت الزيتون، يمكن لكم تعويضوا بزيت المائده. وهنايا معلقه كبيره ديال السمن، يمكن لكم تعويضها بضويمه ديال السمن، ولكن يستحسن تضيفوا معلقه ديال السمن حسن. انا كنفضل السمن، ولكن اللي ما عندوش يستغنى عليه ولا يضيف الضويمه ديال السمن. غادي نضيف العدس اللي فزقته في الماء، وغادي نضيف التوابل، ديك المعلقه كبيره ديال الكركم، ومعلقه ديال الزنجبيل، معلقه ديال الابزار، معلقه ديال الملح، ومعلقه نص معلقه عفوا ديال القرفه. وغادي نخوي هاد الغراف كبير ديال الماء في الحريره، وغادي نسد عليها الطنجره ونوضعها فوق النار حتى غادي طيب. وغادي ديك الساعه ملي طيب غادي نرجع معكم ان شاء الله نوريكم الشكل النهائي ديال الحريره. كما شفتوا هنا هادو هما المكونات اللي غندور بهم الحريره. عندي هنايا الدقيق والماء اللي خلطتهم بالخلاط اليدوي، كنخلطهم حتى كيصبحوا لينا على هذا الشكل.
يكونوا سائلين، ما تقال ما خفاف بين وبين، وكنصفيهم في الصفاي. انا كنشرح لكم بزاف راه بالنسبه للمبتدئين اللي ما كيعرفوش، اما العيالات تبارك الله راه كلشي تيعرف يحضر الحريره، ولكن البنات الصغار المبتدئين راه ما تعرفوش يصايبوها. راني تنوضح ليهم. بعد ما صفيت في الزلافه هذاك الدقيق، دابا الحريره ديالي راها وجدات كما شفتوا، راني دورتها. غير ما تسجلاتش هاد اللقطه ديال ملي كنت كندورها وضعت فيها داك الخليط ديال الطحين والماء اللي صفيته في الزلافه، كنضفتو ليها وبقيت كنحركها حتى كتقال وكتصبح على هاد الشكل. وديك الساعات كنضيف ليها الشعريه اللي كنخليها حتى الاخر هي ومركز الطماطم. مركز الطماطم كما شفتوا راني في الاول وضعت فيه استعملت فيها قريب كيلو د مطيشه. راه مركز الطماطم غير 2 معالق، طلقتهم شويه مع الماء، عاد ضفتهم للحريره، كيعطيوها واحد اللون زوين وكيعطيوها حتى المذاق. هاد مركز الطماطم راه صنع منزلي، راه ما شريتوش البنات. غادي نوريكم الطريقه، ننزل لكم شي فيديو عن طريقه تحضير الطماطم المركزه في البيت، طريقه رائعه. كما شفتوا دوك العظام راني زولتهم بالحريره بعد ما طابت، وقلعت ليهم العظام، قلعت منهم اللحم وحيدت العظام، زولتهم وخليت دوك اللحم حتى كطيب الحريره، وكنرجع عليها دوك اللحيمات. كما شفتوا راه هذا هو الشكل النهائي ديال الحريره ديالي. راني قدمتها لكم مع شويه ديال التمر وشويه ديال الشباكيه. وكنقول لكم لا عجبتكم الحريره ديالي ما تنساونيش من التشجيعات واللايكات ديالكم اللي كتحفزني وكتزيد بيا القدام وكتخليني نوض نحط لكم الجديد. وشكرا للمتتبعين القدام، كنقول لكم الدار داركم، والمتتبعين الجداد كنقول لكم مرحبا والف مرحبا وبكم باش كنستمر انا في هذه القناه. وشكرا لكم والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.